راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. Madame, s'il vous plaît, معليش دقيقة، سمحي لي قاطعتك. مدام، ما صبتش porte-monnaie تاعي ولازم نعيط au moins لماما تعطيني les unités نعيط. Mademoiselle, s'il vous plaît, معليش دقيقة، تعيشي، راكي مزروبة؟ عندك les unités؟ Parce que j'ai perdu mon téléphone، ما باليش إذا طاح لي. راهي جات مريم باش تلهي la victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. وش بك يا ولد؟ وش بك؟ هضرتي مع Pardon؟ ماما؟ هضرتي معاها؟ علاش نهضر مع ماما؟ سير التليفون. عطيتيني تليفون. Pardon؟ تليفون. Téléphone؟ Quel téléphone؟ ايوا. Ça va pas, madame؟ اش بيك مدام؟ التليفون، كنت نعيط لماما، كنت تدي تليفون، ça va pas، ديتي التليفون. Pardon؟ تليفوني. تعرفيني؟ اي معاك مدام، اي معاك. انتي تعرفيها؟ انا جات التليفون، يلا نعمل واحد. واش تليفون؟ Mais ça va pas. عطيني تليفوني بركاي. مدام مهبولة. عطيني تليفوني. هاو تليفوني هذا، c'est mon téléphone. خلاص، ما كاين والو، يحط لي ربي فاه. انا ما عطيتك تليفون، كنت نعيط لماما. انت عطيتيني تليفون. خلاص. ايه، عطينا. انت وانت عطيتني تليفون، شنو هذه؟ عطاني تليفون على عطيني تليفوني. على انا سراقة؟ ايه سراقة، عطيني تليفوني. اختي يرحم بابك، انا مانيش عطيني منها، ماشي تليفوني. كلها السمير تاعك ما كلها. عطيني تليفوني. ميم، انت مهبولة. هذه قاتلة. لا لا خويا، راك غلط. اش بيك؟ Ça va pas؟ عطيني تليفوني. انا ديت لك تليفون. عطيني تليفوني. انت مازالك صغير، ما تهضرش كي يهضروا الكبار. علاش راكي تغي؟ عطيني تليفوني. ما تعيطيش. تليفوني. ها تعيطي. عطيني تليفوني. بالك تعيط، انا قلتها. عطيني. بالك تعيط. مادام، واش في التليفون عطيتيني؟ تليفونك يا هاو تليفوني. عطيني تليفوني. إيه؟ عطيني تليفوني. يدك. عطيني تليفوني. واش راكي حديري؟ واش ندير؟ عطيني تليفوني. وكيما نعطيك تليفونك وشنو؟ عندي تليفون، انا مانيش حنطمع عليك التليفون، حطب على بالك. ايه، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، علاش راكي تعاودي على ربي؟ غير الخير. ما تبكيش يا ولاد، واش بيك؟ Ça va pas؟ روحي اختي، روحي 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 روحي. اي اي اي، يا زكي صغيره. واش بيهم اليوم؟ اش بيك مدام؟ شوفي، مازالكي صغيره، انا كبيره يا عليك، ما ولد، عطيني تعيطيش عليا. تليفوني. ما تعيط. إيه. عطيني تليفوني. يدك. عطيني تليفوني، ما يدك. تسيبنيش، عطيني تليفوني. وبالك تزيدي تعيطي، ما تزيديش تعيطي، انا كبيره عليك، ما تزيديش تعيطي. اختي معاك هادي. ارواحي ارواحي دقيقه، ارواحي، مهبوله هادي، اديها عليا من بابك اختي، parce que انت يا بنت حومتها apparemment، اديها وروحي. عطيني تليفون، قالت لي نعيط، قالت لي توتر تليفوني تزولي. Madame, une minute، معليش une minute. C'est mon téléphone, bien sûr. ها زيدي تقلبيني هكذا، زيدي. عطيني تليفوني، الله يهديك. لا آه. واش عندها بصح؟ عطيتهولي هي. ديتهولك، mais ça va pas، جيت ديتهولك. بابا اختي ماكش معاها. انا معاها، انت تحوسها. ايه اخي نعم. اه مهبوله. كي تجي قدامها انت. مدام مهبوله. شفتيني وقفت قدامها ياك نهضر معاك تما، انا دوكا كانت هي. تعرفيها مدام؟ تعرفيها؟ Parce que كي تشوفي فينا على تعرفيها. بس لا تعيط في التليفون تاعته دوكا قدام عينيا، قلت عطيني تليفوني، قالت لي انا تليفون. ما تقدرش. وين؟ علاش؟ علاش راكي تبكي بصح؟ علاش راكي عطيني تبكي؟ تليفوني، عطيني تليفون. واش هادي؟ تليفوني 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 تليفوني، زيدي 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 زيدي. عطيني تليفوني. تبهلل. ايه تبهلل. انا كبيره. كدابة. 20 سنة. كدابة. هكذا والله ماني حابه ندير عليك parce que اني دايره ديري صغيره. عليك، عطيني تليفون. يدك. عطيني بالك تليفوني. يدك. انا نقول لك عطيني تليفوني. اقعدي هضري وحدك في البيت. ما بركي ديري لي هكا، عطيني تليفوني، مانيش مهبوله. ما ترفديش يدك يا طفله، واش بيكي مهبوله؟ ما ترفديش يدك برا. ايه madame، madame، سيري سيري روحي، caméra cachée madame، طلع. ايه تعاودي. بصح. خلاص خلاص، caméra cachée. Bye bye. خلاص هي اروع اروع. يسلم. لطفي خلاص. شوفوا هاي كمان ديري لها هكذا. وانت روش لا باش روش لا نشوفها في رمضان اروع. بابا صح ديري لها هكذا. سمحي لي اي سلم. ربي يخليكم صحة.